باقي وما متغير. اكيد. شيب وبعد شباب المضيف من وقت طاح وشهق. ليش؟ نريد نعرف ليش شيب وبعد شباب من وقت طاح وشهق. هذا تاريخ قديم من الكرم قالوا عتق. الله الله، صدق. هاي هذا. والله عمي صدق. شيب وبعد شباب من وقت طاح وشهق. هذا تاريخ قديم. مضيف المحافظة هذا. من الكرم قالوا عتق. يسمع بكثر الطوايب، يسمع بكثر الطوايب، ما تحمل واحترق. زين. لانه ايش قد طلايب هنا اكيد. انحلت. عز الله، والله كل احنا نشهد بها. شيبوا بعد شباب من وقت طاح وشهق. هذا تاريخ قديم من الكرم قالوا عتق. يسمع بكثر الطلايب ما تحمل واحترق. تسلم مولاي. بيه غرقان الصواني من الذبايح والمرق. هذا مستشفى وطبيب، هذا مستشفى وطبيب، واللي يطبه ما غرق. هناه تنحل كل مصيبة وتمشي مرضية الخلق. هناه مستشفى وطبيب، واللي يطبه ما غرق. هناه تنحل كل معصية وتمشي مرضية الخلق. هناه يا كلفة وثقيلة تنحل بلا يتفق. عز الله. هناه يا كلفة وثقيلة تنحل بلا يتفق. ومحلولة بساعة، محلولة بساعة توصل يمك عاد. محلولة بساعة توصل يمك عاد، محلولة بساعة توصل يمك عاد. محلولة بساعة تسلم، بارك الله فيك. مولاي سيدنا. نعم. انت تفضلت وسولفت علينا وادليت بدلوك. هاي مو مجاملة، حقيقة هذا المضيف مو بس محافظة ذي قار فقط، لا، الكافه محافظات العراق بصورة عامة. ماكو كلفه على قولتك اذا مو بهذا المضيف انحلت بوجود الدكتور هو واخوانه. وهذا المادي يجي غيره، ما دام المعنوي موجود المادي يجي احسن وافضل من عنده ان شاء الله. بوجود الدكتور، بوجود اخوانا القناز والعبيد، ان شاء الله ينبني هذا المضيف واكبر واوسع بعد من هذا، لان هذا ياما قضى حوائج للناس وقضى كلفات مثل ما تفضلت. ونسال الله ان يوفق الدكتور على الصلح اللي يسعى به دائما. الله شاهد، هذا انسان محترم وله كل التقدير والاحترام، لان يبذل مالاته في سبيل الاصلاح والسلام بين الناس. وهذا الموقف مشكور عليه. ودكتور عادل، احنا قدامك، وهذا المضيف مضيفنا، مو للقنازوه. لا والله. مضيف محافظة ذي قار بصورة عامة. مضيف الجميع. مضيف العراق بصورة عامة. القنازوه. واحنا هاي الشهادة نشهد بها لك ولاخوانك. انت سباق بالطيبه وبالمعروف، ونسال الله ان يوفقك ويقدرك يا دكتور. الله يحفظكم مولاي. مشكور مولاي، الله يحفظك سيدنا، الله يخليك. الله يطول عمرك. اكبر واجمل ان شاء الله، وانتم المضيف. ان شاء الله بوجودك. خدمتكم خدمة بوجودك المجتمع. دكتور عادل. هذا ديوان نبي الله ابراهيم. الله ديوان يسلمك، نبي. الله يحفظك. والخيام مال حسين احترقت، نبي الله ابراهيم. الحمد لله. في اختبارات الهيه، وان شاء الله رسائل خير هذه. الحمد رب لله. العالمين نتشرف. الحمد لله. يجوز رب العالمين قال كبروه بالخدمة، فان شاء الله نكبر. ان شاء الله بوجودك. جميعا نتشرف خدمة المجتمع. وياك. الله يعزك. حمد لله ونعرفك تبني غير النوب. ابو حمدان، الحمد لله ونعرفك تبني غير النوب. ان شاء الله. ويا ابو حمدان اعرفك بالعرب محبوب. الحمد لله ونعرفك تبني غير النوب. ويا ابو حمدان اعرفك بالعرب محبوب. يا نسل النشامه ورئيس على القوم. تسلم. يا نسل النشامه ورئيس على القوم. وحق الله ورسوله وحيدر الكرار، مثل حرقة مضيفك قلب بيه النار. وحق الله ورسوله وحيدر الكرار، مثل حرقة مضيفك قلب بيه النار. مضيف الغنم المحتاج والخطار. عز الله. والله صحيح. مضيف الغنم المحتاج والمحتاج. ها حسبنا حساب ابن العام، ها حسبنا حساب ها حسبنا حساب ابن العام، ها حسبنا حساب ابن العام. نوقف من باكر نبني وحسبنا حسبنا حساب ابن العام، نوقف من باكر نبني.